شركيات الشيعة. شركيات الشيعة. ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا. ينقل عن الأئمة صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين قال: هو يرد إلى أمير المؤمنين فيعذبه. قال: هو يرد إلى أمير المؤمنين فيعذبه عذابا نكرا حتى يقول: يا ليتني كنت ترابا، أي من شيعة أبي تراب. وجعلوا لله أندادا ليضلوا عن سبيله قل تمتعوا فإن مصيركم إلى النار.